السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبايبي عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وكل عام وانتم طيبين. بناء على طلب كتير منكم، انا هتكلم النهاردة عن الاباجورة دي عملتها ازاي، لان للأسف انا لما عملتها ما كنتش صورتها. دي كان العلبة السوداء دي كانت علبة سماعات كمبيوتر وباظت، فانا فتحتها من هنا وشلت السماعات وركبت القرص ده بكرة خيط الشعر اللي هو بتاع الصيد، ولزقتها عليها بمسدس الشمع. ودي كانت وردة عندي لزقتها فيها، وبالمفك كنت بسخنه على النار وعملت بيه الثقوب دي، وحطيت جوه العلبة من هنا شريط ليد وطلعته من هنا، وده شكلها النهائي. ويا رب تكون عجبكم شكلها. ودي يا بنات نفس الفكرة بالظبط، بس بدل الوردة انا حطيت عروسة، لان انا كنت عاملاها لبنوتة اختي. ونفس برضو اللي اسمها كتبته بالمفك، كنت بسخنه على النار وزينت القرص الشفاف بتاع بقرة الصيد من فوق بشوية خرز، وده شكلها وهي منورة. بس هي في الحقيقة بصراحة احلى من كده بكتير. يا رب تعجبكم.